نزل ابوك الله اكبر. بس لو هي يا اخي المشكله انا لما عرفت ان الانسان عاقل فهمان وراسي. لا مش عارف انت هيك انا هيك عرفت بصراحه انسان فهمان يعني عقله براسه يعني ما شاء الله عليك مثلا ما انت ليش بتطلعني على الشغلات غير فاهمه الشتاء بالسعوديه مميز هيك انا بحكي سبحان الله بين الناس تجي مطر وخير وما شاء الله عليه وناس بالي بتجي خطره ورطوبه طلع هذا اخر مره شفت فلوس